بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم محمد شاهين التاعب من قناة الدعوة الإسلامية على اليوتيوب. والنهاردة هنتكلم عن فضيحة علمية وقع فيها كبار آباء الكنيسة المعاصرين أمثال البابا شنودة الثالث نفسه، وهو ادعاء أن المخطوطات القديمة متطابقة مع النسخ الحالية. في البداية، لو انت مهتم بالحوار الإسلامي المسيحي ومقارنة الأديان والنقد الكتابي، يبقى انت لازم تشترك في هذه القناة. اضغط على زر الاشتراك الأحمر واضغط على علامة الجرس علشان تجيلك كل الإشعارات بكل الحلقات الجديدة. وهنبدأ باقتباس للدكتور فريز صموئيل من كتابه الكتاب الفريد والدفاع المجيد، الصفحة رقم 18، بيقول الآتي: مخطوطات الكتاب برهان لصحته. يوجد الآن في المكتبات والمتاحف العالمية مخطوطات الكتاب المقدس ترجع إلى القرون الأولى، وهي مطابقة للنسخ التي توجد بين أيدينا، مما يثبت صحة النص الكتابي. فهذا ادعاء من أبطل الباطل، والادعاء ده يا إما هو كذب يا إما هو جهل. يا إما هو جاهل ما يعرفش ان هذه المخطوطات بالفعل ما بينها وما بين بعض آلاف الاختلافات، وما بينها وما بين النسخ الحالية آلاف الاختلافات. هو يجهل هذا، يا إما هو يعرف ده وهو بيكذب. اقتباس آخر للقس منسى يوحنا من كتاب شمس البر، الصفحة رقم 71، بيقول: يدعي بعضهم أن العهد الجديد حرف أو بدل، وهو قول لا يعتبر ذا قيمة إلا إذا أتى صاحبه بالنسخة الأصلية التي يعتقد أنها أصح مما عندنا. ولكن نحن عندنا نسخا مخطوطة أقدمها يرجع إلى سنة 200 ميلادية، بداية القرن الثالث، وهي والنسخ المتداولة متطابقة تماما. هنا في مشكلتين في غاية الأهمية. أول حاجة إن هو بيقول إن اللي بيدعي إن الكتاب المقدس أصابه تحريف ده لازم يجيب النسخة الأصلية اللي على أساسها نقارن ما بينها وما بين النسخ اللي ما بين إيديهم، ونلاقي اختلافات فنثبت إن هم حرفوا كتبهم المقدسة. النقطة التانية إن هو أصلا غير مدرك إن النسخ الأصلية للكتاب المقدس مفقودة، وإن هذه المخطوطات القديمة اللي أقدمها بيرجع لبداية القرن الثالث، بداية القرن الثالث الميلادي. وهو كلامه دقيق، لأن المخطوطات اللي أقدم من 200 ميلادية بداية القرن الثالث دي مخطوطات ما بتعرفش تقرأ منها نص مفيد أصلا. ثالث نقطة، الادعاء المصيبة. يعني هو مش بيقول ان هذه المخطوطات القديمة قريبة جدا من النسخ المتداولة، لا، ده بيقول لك هي والنسخ المتداولة متطابقة تماما، وهي دي الفضيحة العلمية. يبقى فريز صمائيل بيقول هي مطابقة للنسخ التي توجد بين أيدينا، والقس منسى يوحنا بيقول هي والنسخ المتداولة متطابقة تماما. نقرأ مع بعض اقتباس آخر للقمص بولا عطية من كتابه أصالة الكتاب المقدس واستحالة تحريفه، الصفحة رقم 22، بيقول الآتي: يوجد لدينا حتى الآن نسخ مخطوطة من الأناجيل يرجع أقدمها إلى سنة 200 ميلادية، بداية القرن الثالث الميلادي، كما توجد نسخ كثيرة ترجع لأواخر القرن الثالث وأوائل القرن الرابع الميلادي من العهد الجديد كله. وهذه النسخ مطابقة للنسخ المتداولة تماما. هذا بالإضافة إلى المخطوطات الأثرية، فهي تشهد لصحة الكتاب المقدس وسلامة الإنجيل. فالنسخة الفاتيكانية حفظت سنة 328 ميلادية بأمر الإمبراطور اليوناني ومش عارف مين، وهي مطابقة للنسخة الموجودة بين أيدينا الآن. المصيبة السوداء إن أنت تسمي مخطوطة بعينها، يعني عامل فيها عالم علامة وحبر فهامة وعارف المخطوطات وعارف أساميها، وتدعي ان المخطوطة الفلانية بعينها الفاتيكانية مطابقة للنسخة الموجودة بين ايدينا الان. دي مصيبة سودة. اهم اقتباس وسايبينه في الاخر كلام البابا شنودة في كتابه سنوات مع اسئلة الناس، اسئلة خاصة بالكتاب المقدس، الصفحة من 103 ل 105. السؤال بيقول: بماذا نرد على من يقول ان الانجيل قد حرف؟ في النقطة رقم 4 بيقول:
يوجد كذلك في المتاحف نسخ من الإنجيل ترجع للقرن الرابع تماما كالإنجيل الذي في أيدينا الآن. والمصيبة إنه بيسمي هذه المخطوطات، ونقصد بها النسخة السينائية والنسخة الفاتيكانية والنسخة الأفريمية والنسخة السكندرية، دول أشهر مخطوطات العهد الجديد. والعلماء مدركين تماما إن في آلاف الاختلافات ما بين هذه المخطوطات، ما بينها وما بين بعض، وآلاف الاختلافات ما بينها وما بين النسخ المطبوعة اللي ما بين إيدينا الآن. بيكمل وبيقول: وكل منها تحوي كل كتب العهد الجديد الذي في أيدينا. ودي مصيبة سودة، هو مش مدرك ان في بعض هذه المخطوطات ضايع منها أجزاء، زي المخطوطة الفاتيكانية والأفريمية والسكندرية. بحسب أنا متأكد ان الفاتيكانية ناقص منها أصفار بسبب ان الورق ضاع منها، فقد. والمخطوطة السكندرية ضايع منها أيضا أجزاء من أصفار، على الأقل بداية إنجيل متى ده أنا متأكد منه. مش متأكد الأفريمية ضايع منها إيه. السينائية هي النسخة اليونانية الأقدم الكاملة للعهد الجديد، فالسينائية نسخة كاملة للعهد الجديد، لكن الفاتيكانية ناقص منها أنا متأكد، والسكندرية ناقص منها. فهنا هو بيقول: وكل منها تحوي كل كتب العهد الجديد الذي في أيدينا. ونقطة زيادة على كده، ان هو مش مدرك ان السينائية فيها اصفار زيادة، وان السكندرية فيها اصفار زيادة غير موجودة في الكتاب المقدس اللي ما بين ايدينا دلوقتي. فهنا بيقول بنفس النص بلا تغيير، وهي مأخوذة طبعا عن نسخ اقدم منها. وبعدين الفزلكة الزيادة: ويستطيع اي انسان ان يرى تلك النسخ القديمة في المتاحف ويرى أنها نفس إنجيلنا الحالي. يا ريتك ما اتكلمت، يا ريتك ما قلت لهم الكلام ده، لأن الواقع إن يمكن على أيامك ده كان صعب، ما كانش ينفع إن احنا نقارن المخطوطات القديمة بالنسخ اللي ما بين إيدينا. مين اللي هيسافر المتحف البريطاني علشان يقارن؟ لكن دلوقتي بقى في موقع رسمي للمخطوطة السينائية، تقدر تطلع النص وتشوف هل هو موجود في السينائية ولا لا. نقطة رقم 5 كلام في غاية الأهمية، بيقول: كذلك نحب أن نذكر ملاحظة هامة أساسية، وهي كلمة تحريف لا يمكن إثباتها علميا إلا بالمقارنة، أي مقارنة الإنجيل الأصلي بالإنجيل الذي يقال بتحريفه. والمقارنة تظهر أين يوجد ذلك التحريف، في أي فصل أو فصول الإنجيل وفي أي الآيات. أما إذا لم تحدث مقارنة كهذه، يكون هذا الاتهام خطير بلا بينة، بلا دليل، بلا إثبات، بلا بحث علمي، وبالتالي لا يكون مقنعا لأحد. المشكلة إن احنا بالفعل قارنا، لكن احنا ما عندناش النسخ الأصلية، انتوا ضيعتوها. مين المسؤول عن الحفاظ على النسخ الأصلية لكتبه المقدسة؟ أصحاب الكتاب، انتوا ضيعتوا النسخ الأصلية. لكن احنا بالفعل عملنا مقارنة ما بين أقدم المخطوطات، ما بينها وما بين بعض، وما بينها وما بين النسخ الحالية، وجدنا مئات الاختلافات. في اقتباس حابب أقراه قبل ما نستعرض بعض النصوص اللي غير موجودة في أقدم المخطوطات وبنلاقيها في النسخ الحالية. الاقتباس من كتاب تاريخ الكتاب المقدس لستيفن ميلر وروبرت هوبر، الصفحة رقم 221، بيقول الآتي: للأسف لا يوجد للعهد الجديد ما يقابل النسخة الماسورية، بل في الواقع هناك أكثر من 5300 مخطوطة للعهد الجديد، وترى بعض التقديرات أن فيها اختلافات أكثر مما في كل العهد الجديد من كلمات. الجملة دي تتبروز. لو قارنا الاختلافات اللي موجودة ما بين المخطوطات، هنلاقي ان عدد الاختلافات ما بين المخطوطات اكتر من عدد الكلمات اللي موجود في العهد الجديد ككل. هنا بيقول: ومع ان البعض يقول ان 95% من هذه الاختلافات لا تغير المعنى الحقيقي للنص، فقد توجب على العلماء أن يغربلوا هذه المخطوطات ليحددوا أكثرها احتمالا في أن يكون دقيقا،
ويقارنون بين هذه النسخ للوصول إلى ما يتوقعون أن يكون القراءة الأصلية. خلي بالك هنا بيقول ده 95% من هذه الاختلافات مش مؤثر. احنا بنقول لو عدد الاختلافات ما بين المخطوطات اكتر من عدد كلمات العهد الجديد هنقول عدد كلمات العهد الجديد كذا. 95% منهم يعني 5% مؤثر. 5% من عدد كلمات العهد الجديد قد ايه؟ رقم كبير جدا. تحت شوية بيقول ومع أن المشكلات في النصوص في العهد القديم ما زالت في حاجة إلى حلول، فإن الثقة في النصوص المسورية جعلت عمل العلماء أيسر، والعدد الرهيب من القراءات المختلفة في مخطوطات العهد الجديد ستجعل نقاد العهد الجديد يواجهون عملا شاقا على مدى سنين عديدة آتية. فهنا هو بيقول إن حال العهد القديم أفضل نسبيا بسبب وجود النسخة القياسية النص المسوري، لكن ده مش معناه إن مشاكل العهد القديم النصية تلاشت، لكن هو بيقول بسبب إن المسيحيين ما عندهمش نسخة زي النسخة الماسورية التقليدية المستلمة دي، فبسبب العدد الرهيب من القراءات النقاد هيواجهوا عمل شاق على مدى سنين عديدة علشان يقارنوا ما بين هذه المخطوطات ويحاولوا يشوفوا فين الصح وفين الغلط. يبقى في النهاية هذا الاقتباس بيثبت ان مخطوطات العهد الجديد ما بينها وما بين بعض مئات الآلاف من الاختلافات او آلاف الاختلافات على اقل تقدير، وان ادعاء الآباء ان المخطوطات متطابقة مع النسخ اللي ما بين ايدينا ده باطل. والأنكى من كده ان النسخ اللي ما بين ايدينا نفسها بتشهد ان في ما بينها وما بين المخطوطات القديمة اختلافات. في بحث ليا كنت اشرت اليه قبل كده، اكتشف التحريف بنفسك، عبارة عن 50 نص استخرجته من النسخ الحديثة. هذه النسخ الحديثة بتشير في الهامش بشكل او باخر الى ان في بعض النصوص غير موجودة في المخطوطات القديمة، فبتبين ان في اختلافات ما بين النسخ الحالية. هذه الاختلافات انعكاسات للاختلافات الموجودة ما بين المخطوطات. هنبص مع بعض على بعض الاختلافات اللي انا اخترتها من بحث اكتشف التحريف بنفسك، وهنشوف النسخ الحديثة بتقول ايه عن هذه النصوص، وهحاول اعرض على الشاشة صور المخطوطات القديمة خصوصا اللي ذكرها البابا شنودة، اهمهم السينائية والفاتيكانية والسكندرية، علشان نشوف هل هذه النصوص موجودة في هذه المخطوطات القديمة ولا لا. وده بيثبت قولا واحدا ان المخطوطات القديمة مش متطابقة مع النسخ الحالية بشهادة النسخ الحديثة وبشهادة المخطوطات نفسها. اول اختلاف هو الاختلاف الرابع في متى 18:11، لان ابن الانسان قد جاء لكي يخلص ما قد هلك. وعايز اقول ان مش مهم بالنسبة لنا مدى اهمية النصوص دي من عدمها عند المسيحيين حاليا، لان احنا بنحاول نوضح فضيحة علمية ان بعض الاباء المعاصرين بيقولوا ان المخطوطات القديمة متطابقة مع النسخ الحالية. لان فكرة مدى اهمية النص من عدمه ده امر شخصي بيختلف من وجهة نظر مسيحي الى اخر. في بعض المسيحيين بيقولوا ده نص مهم جدا وخطير جدا ولازم ندافع عن اصالته وما ينفعش ابدا نقول انه غير اصلي. وفي بعض المسيحيين الاخرين بيقولوا لا، النص ده مش مهم، في نصوص تانية شبهه او ممكن نستغنى عنه لسبب او لاخر. نفتح مع بعض الترجمة العربية المشتركة علشان نشوف متى 18:11. هنلاقي ان النص موجود ما بين قوسين مربعين، ولو بصينا في مقدمة الترجمة العربية المشتركة سنجد ان المقدمة بتقول ان النصوص اللي ما بين قوسين مربعين دي نصوص مشكوك في اصالتها وغير موجودة في اقدم المخطوطات. فالنص موجود ما بين قوسين في الترجمة العربية المشتركة، النص بيقول فابن الانسان قد جاء ليخلص الهالكين، وبعدين مكتوب تحت في الهامش 18:11 هذه الآية لا ترد في معظم المخطوطات القديمة.
فبالتالي هم حاطين النص ما بين قوسين مربعين علشان عارفين ان النص ده مش موجود في معظم المخطوطات القديمة. يبقى معظم المخطوطات القديمة مختلفة مع النسخ اللي ما بين ايدينا اللي فيها هذا النص. لو فتحنا مع بعض الترجمة اليسوعية هنلاقي حركة لذيذة جدا. الترجمة اليسوعية بتحذف النص تماما. هتلاقي العدد رقم 10، بعديه على طول العدد رقم 12، ومكتوب في الهامش في العدد رقم 8: فإن الإنسان جاء ليخلص ما قد هلك. لا ترد هذه الآية في جميع المخطوطات. وهنا يقصد جميع المخطوطات الهامة القديمة اللي أغلب النقاد بيعولوا عليها. لو فتحنا مع بعض الترجمة البوليسية للعهد الجديد هنلاقي إن ابن البشر قد جاء ليخلص ما كان هالكا، وهنلاقي في الهامش مكتوب ما كان هالكا أي كان في حكم الهالك بسبب الخطية لأنه مش عارف مين. وهذه الآية ناقصة في كثير من المخطوطات القديمة. نشوف نص آخر من البحث، الاختلاف الثامن في مرقس 11:26: وإن لم تغفروا أنتم لا يغفر أبوكم الذي في السماوات أيضا زلاتكم. ده النص زي ما هو موجود في ترجمة الفان دايك اللي الغالبية العظمى من المسيحيين العرب بيستخدموها. لو فتحنا مع بعض الترجمة العربية المشتركة هنلاقي ان النص محطوط ما بين قوسين مربعين: وإن كنتم لا تغفرون للآخرين لا يغفر لكم أبوكم الذي في السماوات زلاتكم. ومكتوب تحت في الهامش: لا ترد هذه الآية في معظم المخطوطات القديمة. لو بصينا على الترجمة اليسوعية هنلاقي ان برضو اليسوعية بتعمل حركة ظريفة، بتحذف النص تماما. فهنلاقي النص رقم 25 بعديه على طول النص رقم 27، ومفيش إشارة أصلا في الهامش. يعني حذفوا النص، والنص أقل أهمية من إنه يشار إليه في الهامش إنه غير موجود في أغلب المخطوطات أو هكذا. الترجمة البوليسية بتضع النص ما بين قوسين مربعين، وهذه إشارة أيضا إلى أن اللي محطوط ما بين قوسين مربعين ده مش موجود في أقدم وأصح المخطوطات. وبعدين مكتوب في الهامش: هذه الآية لم ترد في جميع المخطوطات القديمة. والمقصود جميع المخطوطات القديمة المعول عليها اللي النقاد بيعتمدوا عليها. نشوف نص آخر، الاختلاف التاسع، مرقس 15:28: فتم الكتاب القائل وأحصي مع أثمة. لو فتحنا الترجمة العربية المشتركة هنلاقي النص موجود ما بين قوسين مربعين، وبعدين هنلاقي مكتوب في الهامش: لا ترد هذه الآية في معظم المخطوطات القديمة. ولو فتحنا الترجمة اليسوعية بنلاقي نفس الحركة الظريفة، إن النص محذوف تماما، لكن هناك إشارة في الهامش. في الهامش بيقول: في بعض المخطوطات هذه الآية، فتمت الآية التي ورد فيها وأحصي مع المجرمين. يعني عدد قليل من المخطوطات اللي فيها هذا النص. لو فتحنا الترجمة البوليسية هنلاقي النص ما بين قوسين مربعين، ومكتوب أيضا في الهامش: هذه الآية لم ترد في أكثر المخطوطات. نشوف اختلاف تاني بس لكشة نصوص كبيرة. الاختلاف العاشر، نهاية إنجيل مرقس الإصحاح 16 من العدد 9 لغاية 20، عدد ضخم من النصوص. لو فتحنا الترجمة العربية المشتركة هنلاقي ان الترجمة العربية المشتركة وضع هذه النصوص خاتمة إنجيل مرقس ما بين قوسين مربعين، وبعدين بنلاقي مكتوب في الهامش: ما جاء في الآيات 9 إلى 20 لا يرد في أقدم المخطوطات. أقدم المخطوطات تحديدا السينائية والفاتيكانية، إنجيل مرقس فيهم بينتهي في الإصحاح 16 عند العدد 8 من 9 ل 20 مش موجود. في مقدمة إنجيل مرقس في الترجمة اليسوعية بنلاقي الآتي: وهناك سؤال لم يلقى جوابا: كيف كانت خاتمة الكتاب؟ من المسلم به على العموم أن الخاتمة كما الآن 16 من 9 ل 20 قد أضيفت إضافة لاحقة، قد أضيفت لتخفيف ما في نهاية الكتاب من توقف فجائي في الآية 8. ولكننا لن نعرف أبدا هل فقدت خاتمة الكتاب الأصلية
أم هل رأى مرقس أن الإشارة إلى تقليد الترائيات في الجليل في الآية لا تكفي لاختتام روايته؟ فهنا هو عاوز يقول ان نهاية انجيل مرقس فيه رأيين عند العلماء النقاد مش التقليديين. الرأي الاول ان كاتب انجيل مرقس ختم بالفعل انجيله عند العدد 8. في بعض الناس التانيين بيقولوا لا، هذه الخاتمة عند العدد رقم 8 مش مناسب، هو أكيد ختم إنجيله وفي نصوص تانية كانت مكتوبة بعد العدد 8، لكن هذه النهاية فقدت وجه حد بعد كده أضاف النصوص زي ما احنا عارفينها 16 من 9 ل 20. فبالتالي حسب الرأيين النصوص اللي ما بين ايدينا الآن من 9 ل 20 هذه إضافة لاحقة. أيضا لما نفتح الترجمة اليسوعية على موضع خاتمة إنجيل مرقس بنجد في الهامش المخطوطات غير ثابتة فيما يتعلق بخاتمة إنجيل مرقس هذه الآيات من 9 ل 20. فهو بيوضح إن في خلاف ما بين المخطوطات مش متفقة حول هذه النهاية. نشوف أيضا مع بعض الاختلاف الثالث عشر في لوقا 22 43 و 44. بنلاقي في الفان دايك وظهر له ملاك من السماء يقويه وإذ كان في جهاد كان يصلي بأشد لجاجة وصار عرقه كقطرات دم نازلة على الأرض. لو جينا نشوف النصين دول في الترجمة العربية المشتركة هنلاقي في الهامش لا ترد هاتان الآيتان في عدة مخطوطات. نشوف مع بعض اختلاف آخر، الاختلاف الخامس عشر يوحنا 5:4 لأن ملاكا كان ينزل أحيانا في البركة ويحرك الماء، فمن نزل أولا بعد تحريك الماء كان يبرأ من أي مرض اعتراه. ده النص في ترجمة الفان دايك. لو فتحنا مع بعض الترجمة العربية المشتركة هنلاقي إن في مقطع بالكامل ما بين قوسين مربعين، ولو بصينا في الهامش هنلاقي مكتوب لا ترد في معظم المخطوطات القديمة اللي ما بين قوسين مربعين. لو فتحنا مع بعض الترجمة اليسوعية هنلاقي ان الجزء ده محذوف تماما، وهنلاقي مكتوب في الهامش لا يرد في عدد كبير من المخطوطات منها القديمة خاتمة الآية 3 والآية 4. نشوف مع بعض الاختلاف قبل الأخير، الاختلاف السادس عشر لوكشة من النصوص من يوحنا 7:53 ل 8:11 المعروف باسم قصة المرأة الزانية. لو جينا فتحنا الترجمة العربية المشتركة هنلاقي المقطع بالكامل محطوط ما بين قوسين مربعين، وهنلاقي مكتوب في الهامش لا نجد 7:53 لغاية 8:11 في المخطوطات القديمة وفي الترجمات السريانية واللاتينية. بعض المخطوطات تجعل هذا المقطع في نهاية الإنجيل. فالمهم المقطع ده بالكامل قصة المرأة الزانية مش موجود في المخطوطات القديمة. لو فتحنا مع بعض مقدمة إنجيل يوحنا في الترجمة اليسوعية هنلاقي الآتي: أما رواية المرأة الزانية من 7:53 لغاية 8:11 فهناك إجماع على إنها من مرجع مجهول فأدخلت في زمن لاحق، وهي مع ذلك جزء من قانون الكتاب المقدس. يعني كاتب إنجيل يوحنا لم يكتب هذه القصة بالفعل، وهي إضافة لاحقة بإجماع النقاد تقريبا. طبعا أكيد في خلاف، لكن هنا هو بيقول إجماع براحته إجماع، وهي مع ذلك جزء من قانون الكتاب المقدس. يعني الكنيسة عارفة إنها إضافة لاحقة لكنها بتؤمن بصحتها. هي بتؤمن إن القصة دي بالفعل حصلت للمسيح، لكن هل كتبها يوحنا في إنجيله أو هل كتبها كاتب إنجيل يوحنا في إنجيله؟ لا، هي إضافة لاحقة بكل تأكيد على الإنجيل. آخر اختلاف هنشير إليه النهاردة الاختلاف السابع عشر، أعمال الرسل 8:37. فقال فيلبس إن كنت تؤمن من كل قلبك يجوز، فأجاب أنا أؤمن أن يسوع المسيح هو ابن الله. لو فتحنا مع بعض الترجمة العربية المشتركة هنلاقي النص محطوط ما بين قوسين مربعين، وهنلاقي إشارة في الهامش هذه الآية لا ترد في معظم المخطوطات القديمة. لو فتحنا الترجمة اليسوعية هنلاقي كالعادة إن النص محذوف تماما ولا توجد إشارة أصلا للنص في الهامش.
ولو فتحنا مع بعض الترجمة البوليسية هنلاقي ان النص محطوط ما بين قوسين مربعين ومكتوب في الهامش هذه الآية لم ترد في النسخ المعول عليها. فبالتالي بنصل إلى نتيجة في غاية الأهمية. لو قارنا بالفعل المخطوطات القديمة ما بينها وما بين بعض، خصوصا مخطوطات العهد الجديد، هنلاقي ان عدد الاختلافات ما بين المخطوطات اكتر من عدد كلمات العهد الجديد. ولو مسكنا النسخ الحديثة اللي ما بين ايدينا الآن، هذه النسخ نفسها تشهد ان في اختلافات ما بينها وما بين المخطوطات القديمة. يبقى بالتالي دي فضيحة علمية كبيرة جدا، ودي مشكلة آباء الكنيسة، ان هم بيكذبوا وبيخدعوا أتباعهم. في بعض الناس بيقولوا لي طب انت بتقول ان الكتاب المقدس محرف وبتعرض بعض الأدلة، هل المفروض نقرأ كلام المسيحيين علشان نبقى منصفين؟ الكلام ده لو هم كانوا عدول بالفعل وكانوا حقانيين، لكن لما يكونوا كذابين بالشكل ده ويسموا مخطوطات بعينها السينائية والفاتيكانية والسكندرية ويقولوا انها مطابقة للنسخ اللي ما بين ايدينا، ازاي نرضى نقرأ لهؤلاء الكذابين؟ انا هكتفي بهذا القدر في هذا الفيديو. لو كان الفيديو عجبكم لايك وشير وسبسكرايب، ولو تقدر تدعم وترعى محتوى القناة زور صفحتنا على باتريون، هتجد الرابط اسفل الفيديو. لو الفيديو ما عجبكش اعمله ديسلايك مش مشكلة. الى ان نلتقي في فيديو اخر قريبا جدا باذن الله عز وجل. لا تنسوني من صالح دعائكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.